سلام تعنا هابلي كم يصنحكم خبركم تملكتنا الساعات زمرزنا يوم حاصرت زيناتات نابخم كنبلينا مكتالكم ايفلينا من محدار كتما مايجو حدا 163 مناقصين منبر زخون مريت بعجا خمس عدله افليطو 140 كاري متر مريت صفحاتو نمنبر زوع المريت تعدلوا مناقصي ناي بزح غزي زنبره حتوم بمملاسو بحتا خمس فطرلهم تزاريبهم منبر استعدلوا مناقصي اب 2011 عام تمرت كوهابو تحاسبو بمخنيات كورونا سعيبون بجونسايداو كينات كيتوهابو استرفو كم زخونو من محدار كتما مايجو غليصو حلافي السفر منغستاوا اغلغلوت مكتل كنتيوان كتما مايجو ويزرو صغابا كبده تطقامنت منئسين مرغغاص حافته جنت اتا كتما اب كمت بمئتاو يسرح كم زلو غليصن افو غباي بيت مخر كتما مايجو ممر حافتو مالداي بغدኦም 338 مناقصي بسلاماو منقد حتኦም النقربو خمز مصون نميتن 63 بعجا خمز وهابون اتم استرفو دما اب صقصل كمز وهابو برهم كم صبصاب غدايات كومونيكيشن كتما مايجو يونيفرسيتي عدغرات حدغا كوچنيل نمكلخالن مقصارن مساوش تعدن وصاءن زركبو العلو تكالات تمرتي تواديدو يسرح كم زلو اب يونيفرسيتي عدغرات دايركتوريت انستيتيوت بلس ايته يوحنس غبر اغزابير حبيرو ابيرو حرشان حافت تفطرون تግራይ دايركتوريت مكلخالن مقصارن اصوات بالعتن كوارنتينن ايته مبرحتهم غبر خيدان وحس زخونه لمعات بلس نخلو سوميا اتعودي حرستوتن تواديدهم كسرحو يغبا إلهم أفتا زبا حفشاو طقعات حاسخا بلس كوچنيل لعل 4700 هكتار كم زخونن بسامنا بجون مقصالن دما لعل 900 هكتار مكلخال تخايلو اي كبل غدايات كومونيكيشن زبا مبراق تግራይ ገሊጹ نامناي وصا زينان تنسجر روسيا يوكرين نفس وكفن 390 وتادرات سيفيلن كم زفتحا تغليصو اكل ناي تقدم خلته سمون لؤخاتن اب اسطنبول بقطتا تراخيبهم زتسمع معلو كوينو كلتيوم 270 وتادراتن 120 سيفيليان سباتن اب دوب يوكرين بيلاروسن تلواويطهم كلتيوم وغنات حد شحن اسرات المفتاح زتسمع مع كوينهم اب زقصلو معلتات توسخ ملوات كم زهلو ارغاغيصهم منستر مكلخات روسيا اب قربا اوان اب استخايده وغ اب كبابي دوب كورسوك روسيا بيوكرين استمارخو حاويسو وتادراتن سلامايان سباتن اكال نايت ملوات مخانم غليصهم بريزيدنت يوكرين فلاديمير زيلنسكي ام محبراو مراخبيتات نزيغاتاتنا ناب عدنا نمصوم علنا يلومالو كافتون بعرب استفتحو 390 سبات اتن 3 دق نسيو مخانن زغلصو توم سبسلطان اتوم وتادرات دما كاب 2022 اتحيزوم اب قيد خمس صنحو تحبيرو أمريكا عبدو كوريا زصنحو بأشحات زغصرو سراويتا توص خمزلا بنتاغون صبصيبو از تغبارن اوروباويان كونه كالوت محازوت أمريكا شاولوت فصامه تباهيللو بريزيدنت ترامب سراويتهم كابدو كوريا كسحاب مغباروم اب كفل عالم اسيا لزمنات كاب زصنح ركب استفلي ملكعو لزبزبدنا لمفطار كم زخونه زطرطرو نبار قطباون وتادراون محازوت ناب شاولوت كم زاتو تحبيرو صبصا بنتاغون كم زملاخته بتئزاز أمريكا زاكيد 4500 سراويت أمريكا كاب دوب كوريا كم زتسحبون سمين كوريا نمكلخال زصنح بوليسي أمريكا زقيسه يقبلو بزحات ينقفو خمزلو بنتاغون صبصيبو درس برهانه كم زواددو نساعات لزمرصنا يوم زينات اساسيمنا لوام قبر كدام صافم صنيحه سنه غزه